الخيانة الزوجية. بلاتي بلاتي، انت اللي كتبتي لي بلي راه دابا راجلك كاين في شي اوطيل مع شي وحده. ولكن عيطت على لوطيل وقالوا لي ديك السمية ما كايناش. واخا عيطتي على لوطيل. قلت له وافاك واش كاينه ديك السمية، وقال لي ما كايناش. ايوا شتي ما باش عرفتي انت هاد المعلومات ديال انه في شي اوطيل مع شي وحده؟ المهم بلا ما حيت سكانيت الواتساب و ها تجسس. ولكن دابا في اول مرة فاش حصلته ما كانش تجسس. في الاول كانت واحد شي واحد كيعيط، خديت التليفون وشفت بان كاين واتساب message ديال واحد خيتي شي شكل التصويره ديالها، فهمت. ومن بعد صافي دخلت لقيتو déjà قال لا صيفط لي ال localisation. المهم انا فاش بدا كيصوني صاحبو داز شي 3 د les appels، حيت هو كان ناعس عيط في الليل وشوية عطيتو التليفون و صافي هبط عند صاحبو ورجع. ومن بعد قال لي مالك، وانا ما قدرتش ما كنعرفش نمثل، فهمت. كتبان عليك. كتبان عليك. كتبان عليا حتى دابا كنهضروا فيه الخلع. واخا نحيدو الخلعة نسرين بشوية علينا بلاتي، حنا غنرجعوا لهاد الاحداث كاملين غنرجعوا ليهم. انت دابا نسرين محتاجه فضفاضة ومحتاجة تعاودي، محتاجه اللي يسمع ليك، ياك اختي نسرين؟ الله يحفظك. هاد السيد امتى تزوجتي به؟ شحال دابا؟ 10 سنين. 10 سنين، يعني كانت عندك 27 سنة. هو كبر منك ولا صغر منك؟ معلوم كبر مني. كبر منك بشحال من عام؟ 12. 12، يعني هو ملي تزوج بك كانت عنده 39 سنة، ودابا حاليا عنده 49 سنة، ياك؟ غيدخل في 5. واخا لالا. نسرين، زواج عن حب ولا زواج تقليدي؟ عن حب، يعني ولكن وقيلا غير من طرف واحد. لا ما نحكموش دابا بلاتي، اصلا هذا الراجل ما غيتزوجش بك الا ما كانش كيبغيك. هذه غنقولها، نديروها هذه، نديروها في كاملين حلقة في ودانكم. الراجل علاش غيتزوج بك الا كان ما كيبغيكش؟ ما باغي لا يتستر، الراجل ماشي بحال المراة، ما باغي يطلع في عماريه، ما باغي يفقس بنت خالته حيت ما عرضاتش عليه العرس. سيد ملي كيتزوج بوحده اذا راه باغيها، صافي ما كاين لا هادي لا هادي. واخا لالا نسرين، بلاتي، شحال كنتي كتعرفيه قبل من الزواج؟ تقريبا شي 3 سنين. ولكن دابا حنايا غنقول لك باختصار، تلاقينا دابا كنت كندوز واحد الخدمة، فهمتي، بحال قلتي داكشي ديال، المهم بلا ما ندخل في les détails. المهم كنخدم وبحال قلتي client. المهم تعرفنا واحد مده 6 شهور، خلى لي ال numéro التليفون ومع الفيسبوك، المهم ما عقلتش بزاف. المهم بقينا كنهضروا في فيسبوك شوية، قال لي حقا نتلاقاو، قلت ليه لا ما يمكنش، الوالد راه صعيب وهادي صافي. ميكت وخليت حتى دازت شي عامين. المهم وقع ليا شي ظروف عائلية وداك الشيء، وانا المهم مع الضغط العائلة، المهم واحد كنقول عشت في واحد العائلة في شي شكل، لا من طرف الام ولا الاب. المهم انا بغيت نهرب، فهمتي، ما عجبتنيش الخدمة، بغيت نبقى في الدار. باش ندير عيطت عليه بعدا بحال قلتي من بعد هذيك فاش كنا في 16، من بعد شي عام صافي داز عام واحد اخر وعيطت عليه وقلت ليه هادي، قال لي بخير بخير، فين غبرتي وهادي. صافي بقينا كنهضروا واحد شوية وانا لحت لي فكرة ديال الزواج بحال هكا، فهمتي. انت اللي لحتي لي الفكرة، انت ما كان بينك وبين والو؟ بيني وبين والو. المهم كيفاش كنتي باغا تهربي من الدار ولا مناش كنتي باغا تهربي؟ الضغط ديال الدار بشكل واحد ال plan بشكل ما بحال اش هاد الضغط هذا اللي كان عندك اختي نسرين؟ عشت الطفولة خايبة، بحال قلتي عندنا الفلوس وما عندناش، فهمتي. دابا الناس بحال قلتي عشت في واحد العائلة عندهم الفلوس، وعايشين في الفقر. وزيدون الوالدين الله يسمح لينا منهم، ولكن عايشونا في هاد الظروف مزرية بزاف. كنشوف انا ولاد خالتي وبخير عايشين فيلات وهادو، حنايا حطونا في واحد l'appartement صغيور كاملة فيها حتى 40 متر، وما ضاربين 350 متر و 450. المهم هذاك الشيء ماشي مشكل، عندهم فلوس، عندهم فلوس، ما عقلوش عليا، فهمت؟ حتى دابا فاش طحت ما عقلوش عليا، ولكن ماشي مشكل، ما نعولش عليهم، نعول على الله اللي خلقني، ما كنتسوقش. حيت كون كنت دابا باش ندخل في les détails باش ما نتورقش، فهمتي؟ المهم حنا زيدي. من بعد فاش داز واحد بحال قلتي بلا ما نعطي les détails، انا المهم عيطت عليه من بعد ديك فاش قال لي لا ما مستعدش وهادي، قلت ليه ماشي مشكل. داز واحد العام من بعد هذاك الشيء وعيطت عليه عاوتاني وقال لي مستعد، صافي قلت له هادي الفرصة وهادي وهادي وصافي. وجا خطبني والوالد ما بغاش، الوالد ما بغاش، قال لي لا، حيت انا كنعاون الوالد كنسخر ليه، فهمتي؟ انا كتفو اليمين ولا ما عرفت كي كيقولوا لا. المهم واخا ما كنعاونوش ماديا ولكن كنعاونو في شحال من حاجة. ايوا صافي قال لي لا وغتندمي والله ما غادي يصدقوا ليك، مو ما عجبتنيش، فالهضره بزاف ما كتسكتش، حيت بابا ميت من شحال من عام الله يرحمه، ومو اللي مسيطرة، فهمتي؟ ايوا مو مسيطرة فيها الهضرة. المهم دخلات، المهم نعطي ال détails في الخطبة كي دازت. OK يعطي ال détails. تخاف عليه يسمع هذا البرنامج وما عرفتش. المهم دابا هو فاش شاف الوالد عنده واحد الحاسة السادسة، زعما كيشوف بنادم كيعرف واش هو هذاك ولا لا. المهم هو فاش دخل شحال الكريحات بقات بلا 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 بلا، والوالد حتى هو كيهضر ولكن كيشوف شنو شوية. قالت لي نجي نطيب ليك الا كانت مرتك ما تقدرش زعما طيب، نجي عندك نطيب شوية. قالت لي ماما يعني موت راجلك قالت لباباك نجي نطيب ليك، نجي نطيب ليك. المهم هو ضرو راسو، فهمتي؟ حيت الوالدة مريضه، فهمتي؟ مريضه ما عندها امراض، فهمتي؟ ما تقدرش تطيب. الوالد اللي مسكين غامر معنا قرانا وكلشي، ولكن هاد اللقطة ما عجباتو شوية. فاش بغات تخرج بغات تدور في الدار، بغات تسركل، واخا الدار صغيرة بغات تسركل فيها وصافي. وطلع لي الدم، قال لي حتى بغات ديري في كرشي ما plan ما والو، ريحي يجي يجيب لك الله شي ولد الناس واحد اخر، وكيبان ظريف ولكن مقطع. ودازت ليام تزوجت به، وفعلا الله يسمح لها، ولكن درت معايا شي فلاشات ولكن ما كنتسوقش. انا الغرض ديالي نبقى زعما محافظة عليه حيت ولد الناس. OK هاد العام بان لي ما ولد الناس ما والو. ودابا 10 سنين ديال الزواج ياك؟ ما كنت كنقلب في واتساب، كندير فيه الثقة، كيسافر كنقول صافي الله يسهل عليك، ما فهمتي؟ ما حتى العرس ما درت لا عرس، ما فهمتش. والعكس واحد العكس جاني في العدول، واحد العكس واحد 3 ايام، ماشي 3 ايام، العكس المرة الاولى الثانية الثالثة، ودرت صلاة الاستخارة. المهم انت كنتي باغا تزوجي ياك؟ Vrai بصح. واخا. ودابا حاليا كيفاش توقع دابا حتى وصلتوا هو دابا قلتينا في اوتيل، كيفاش هاد القضية دابا؟ عاودينا على ال scan، امتى من امتى وانت مسكانيه ليه الواتساب؟ من شي شهر دابا. وما ما ردش. شنو اللي خلاك انت تسكاني ليه الواتساب؟ ايوا سيد غادي دابا واحد النهار درت l'historique قبل ما يجي يعيط على داك صاحب، درت l'historique بان لي السيد كيمشي لديك المواقع ديال دوك بائعات الهوا ديال الماساج وما عرفت داكشي، هذوك واحد الموقع قبل ما نقول سميتو. ضمت واحد النهار مشى للداخله وعقلت على النهار فاش دخل مشى للداخله، وفاش درت ديك l'appel les appels العاديين ديال التليفون كتبان لي النوامر شي 20 نمره، كيعيط ما كتجاوبوش، فهمت؟ كيعيط على دوك بنادم ما كيجاوبوش وصافي. وداز عاوتاني مشى لواحد المدينة اخرى، حيت déplacement، حيت الخدمة كيبقاو يقولوا لي سير هنا، سير هاد المدينه، سير هاد المدينه. انا في شحال هادي كان كيمشي كل سيمانه مدينه، كيقول ماشي مشكل، كيضرب مسكين على ولادو، كيضرب تماره وهادي. والساعة صدق هو كيعيط على هادوك، خفت لي يدير لي شي مرض، وانا باقي الله عندي 37. المهم واجهتو فاش جا داك صاحبو، فاش عاد صاحبو رجع وداك الشيء، واجهتو قلت ليه شوف راه داك الشيء ما خداماش ديك الطريق، والله راه زعما كيغضب على اللي سميتو اللي كيدير ديك البلانات، راه ما plan ما والو وصافي. وبقيت نقول ليه هادي، قال لي انا عارف هذيك الطريق خايبة وهادي، وكاع ما خنتك، وانا والله ما مشيت عند هذيك. وبقى كيقول لي والله ما درت شي حاجه، بقى كيهضر بحال هكا زعما ما قالش لي راه مشيت، وقال لي هو ال message غنسوبريميك، وكانت شي حاجة راه كون قلتها ليك كون سوبريميت زعما. المهم صافي انا بردت، هضرت معاه عادي، ماشي كنبكي لا، بكيت واحد الشويه، كان ماشي كنغوت ولا، حيت كان 12 د الليل. المهم ما عليناش، دزت واحد يومين عاوتاني ولا مع 3 ايام، ومشى لواحد المدينة عاوتاني، وتبان لي historique ديال جوجل عاوتاني نفس ال site. قلت له اخويا، وهضرت معاه عادي شويه، دار داك l'historique بالزربه. قلت له اخويا واش كضحك عليا ولا شنو؟ داير l'historique عاوتاني كتقلب على هادوك، واش انت مسطي ولا ما؟ واش بغيتيني نهرب من الدار ولا ونخلي لك الدراري ونمشي نمشي قمت مامك تبقى عارفني فين مشيت؟ وبقى عليه لا انا والله ما درت شي حاجه، وعرفتك كتشوفي l'historique وهداك الشيء علاش درت هاد القضية وعزيتي عليا و bla bla bla. المهم دازت عاوتاني، قلنا ماشي مشكل. ما اختي نسرين هو ما مبليش بشي بليه؟ ما مبليش، ما كيكمي ما كيسكر ما كيضربني ما والو، الحمد لله. ولكن هاد ال plan معلوم انا ما كان واخا كنهضر بحال هكا راه ما كنت ما شاربه لا دواء لا والو، ما عندكش شي دواء كتاخديه ولا شي حاجه؟ لا صوتي بحال هكا، صوتي داير بحال OK زيدي. صوتي بحال هكا. لا انا كنسول ماشي حيت سمعنا شي حاجة ولا غير كنسول. حيت كبرت مع خوتي داكشي علاش كنهضر بحال هكا، ما عنديش اختي، فهمتي؟ اختي الله يرحمها ماتت. الله يرحمها. الله يرحمها. صافي ومن بعد صافي بقيت نقلب كيفاش ندير عفوا بغيت نقلب عاوتاني شنو غندير، وسكانيت الواتساب وصافي. وانا بان لي كيبقى يهضر مع الدريات ويصيفط لهم في التصاور ديال اني هنا اني كنقص هادي اني هادي، واحد جوج دريات. وسبحان الله العظيم البارح قال لي ولدي راه حل هذيك ديال الطوموبيل، حلا ولقى ديك بحال هذيك القلب، عرفتي فيه السمية كتكون منقوشه في العز. حيت انا قلت لولدي قلت ليه انت حضي مع على قبل فلان وهاد، وصافي. هذاك ولدي خدا هذيك اللعيبة وقال لي بابا شريتي لها حتى هي هادي بحالنا. قال لا علاش ما كتعجبكش فلانه؟ قال لي لا ما كتعجبنيش، انا كتعجبني غير ماما. مسكين باقي صغير، عندي واحد خيتي خدامه معايا صغيرة عندها 27 عام. وهي اللي شتيها في الواتساب؟ شفتها في الواتساب. وقلتي لي تصويرتها، قلتي تصويرتها ماشي هي هذيك، كي دايرة تصويرتها؟ تصويرتها طالقه شعرها وما وقع لها كيعزيز عليه دوك اللي كيطلقوا شعرهم. وانتي ما كتطلقيش؟ معلوم ما كنطلقوش في الزنقة، هما كيطلقوه في الزنقة. في الزنقة هما كيطلقوا وانتي ما كتطلقيه في الدار؟ في الدار ما كندير الزيف، انا ما كنديرش داكشي. ولا في الدار هو راجلك هو اللي عزيز عليه ما يشوفش هادشي؟ يشوف. لا راه كنطلق شعري، مالو غنخليه مربوط. وحيت قلتي عزيز عليه اللي كيطلقوا شعرهم، يا انت طالقه شعرك وهو كيمشي عند واحد اخر. لا هو حيت خدامين مع دوك اللي كيديروا ماكياج كيديروا شعرهم. انت ما ديريش لي ماكياج في الدار؟ طلقي شعرك صراحة لا. لا ايه وعلاش؟ لا، كنطلق شعري، كندير les séchoirs، هو déjà رطب، علاش غنحرق فيه؟ واخا. ما قعدتش معاه. ودابا شنو؟ دابا حاليا هو راه في شي مدينة دابا وداخل دابا في شي حاليا اوتيل. دابا الصباح غادي مع 4 الصباح ومصيفط ليها من 6 الصباح فلانه بخير، من غير هذيك اللي واحد اخر قال لها انت طريق السلامة تنديرو نتعيطو. وانا كنحس بشي حاجه. والبارح كنقول تصور دابا هذا يمشي مع شي وحده معاهم في الخدمه، وانا حسيت بها. الصباح فقت لقيتو مصيفط لها، جاوبها مع 5، قال لها هي la localisation نتلاقاو وهادي وهادي، وانا جاني الشك. دابا مرضت محق ربي. ولكن الهضرة ديالهم تحرمت. شنو كي دايره هضرته؟ باينة ان بيناتهم شي حاجه. حيت كيهضر معاه في l'appel بحال عقبيه، كيدير audio عادي بحال قلت هاي la localisation تنتلاقاو اختي ولا شي حاجة بحال. ومن بعد هذيك les deux audios قال دار لها l'appel في 3 minutes. اما ديك الخيتي ديال القلب هذيك راه كيدير صيفط لها في التصاور، وانا كنقول لها صيفط لها فين كاين l'hôtel ونشوف بحر ولا شي حاجه، كيصيفطش ليا. نقول لها فك جيب لي شي لعبه، ما كيشري، ما كيبقى يقول لي واخا واخا، وهذاك الشيء باش طلع لي الدم. صافي انا ما عرفتش شنو غندير. كما بحال قلتي حتى الماكله مولف يجيب الدجاج، اللحم، الحوت، اللعيبات، صافي ولا مقابله مو. دابا كيجيب لها داك الشيء وانا يبارك على البيض البيض البيض. حتى رمضان، هذا رمضان دوزتها بيض، انا ما فهمتش، والله ما نكذب عليكم. دابا شنو؟ الله يسلم وصافي. انا من جاب الله ما كناكلش بزاف، كتجي وحده كتاكل بزاف راه مرضات. كندير معاه مزيان. دابا دار معايا هاد الفلاش، ما فهمتش شنو غندير. حتى الوليد ما نقدرش نقول الوليد غادي يقول لي انت اللي بغيتي وانت اللي قلت لك لا وماشي سوقي ودخلت وداك الشيء بيناتكم، ما نقدرش نقول حتى شي واحد. حتى دابا خويا ما نقدرش نقول لك، قبيلة بغيت نعيط عليه واحد ما بغيتش نرص، ما بغيتش هاد المشكل يكبر، فهمتي؟ هذاك ما عرفتش دابا ما عرفتش شنو غندير والله. تنفسي بشوية عليك، تنفسي بشوية عليك. دابا انتيا لنفرض ان هاد السيد هذا كبرتي مع الامور، انت باغا تطلقي؟ لا مش نطلق، انا عندي الولاد كيبغيو مالي فيهم ومالي في ولادهم، ما كاع ما كيتسوق لي. ولادو تا هو كيجيب لهم البيض. واخا كيهضر معايا ديك الحنان وداك الشيء، راه كان ولا كيمثل واقع. كيهضر معاك بالحنان هو؟ شي مرات، ولكن بان ليا كيمثل. دابا كنشوف فيه وكنمثل حتى انا، وداك الشيء جاني في شكل هاد الشهرين هادي، والله الا جاني في شكل التمثيل ما كنحملوش. وقبل ما نعيق به كنا بخير، عاقت به وانا نترون. دابا عندي شحال ديال les projets ندير هاد الصيف ما درت والو، بقيت مقابله واتساب طق كل مرة نطل بحال شي واحد غادي نسولك مسطي. دابا انت تخيلي معايا وكنتي انت راجل، كنتي غتخوني مراتك؟ ما نخونيش واخا نعرف ما عرفت. ما عمرك ما تمنيتي مسكين. تكوني راجل ملي كنتي صغيرة؟ تمنيت. تمنيتي؟ تمنيت حيت الوالد كان كيضغط عليا عندك وهادي وهادي. بحال تصور دابا المدرسة حدايا mixte، فهمتي، فيها الولاد والبنات، هادشي في الاعداد حدا الدار 3 دقائق. وقال لي لا غتمشي لهاديك اللي في 25 دقيقة والشمس والطريق والخلا، وقال لي تمشي لهاديك اللي فيها غير البنات، وبقيت كنقرا فيها في المخزن. ومشي في الشمس وترى ما يمكنش على قبل، حيت كاينين الدراري لا ما تقراش مع الدراري، لا غديري لي الشوال، لا غتجيب لي شي لعب، لا بقى يوصي يوصي يوصي. انا بغيتو يتهنى زعما تزوج يتهنى ساعة واحد ما هو تهنى، ولكن au même temps علاش ولدتي الولاد؟ زوج بزاف، زوج ما خاصكش تولدي الولاد، لا طيحي. كنقول لها با حشومه راه الله 3 شهور في كرشي ونطيح، واش تطيح؟ شكون هو اللي قال لك هادشي؟ الوالد. علاش؟ حيت ما كيقول لك الولد égal المصاريف، وقلت لي صافي الوالد لعن الشيطان، حنا دابا نافعينك ما نافعينكش حنا بجوج. قال لي لا ما داكشي ما تقوليش لي. وعد عائلة عندهم الفلوس، الوالد عنده الفلوس، وما منفعينش منهم دابا ديال التسطيح. وباش عرفتي عنده الفلوس؟ ماشي الوالد، الوالدة اللي عندها الفلوس، اما الوالد راه ما عندوش. وباش عرفتي حتى هو الوالد عنده خلى ديك الفلوس؟ وراه شفنا داكشي كامل الوثائق. عندها الفلوس ولا عندها الاملاك؟ حيت كاين الفرق. عندها جوج بجوج. عندها الفلوس اخويا وعندها هرب الأملاك. اخويا هرب لبرا وعرف ال plan حامض شي 20 عام باش مشى لبرا، عارف قال اللهم نغتنم الفرصة، نقول لهم بغيت نمشي لبرا، الصحة خسروا عليا فلوس، ومع هو تبارك الله كيعرف يهضر احسن مني بعدا نعترف بها، ولكن بقى عليهم الهضرة الهضرة الهضرة، والله ما صيفطونيش غندير لكم ونفعل لكم وندير لكم صافي، وقولوا سير اخويا سير بقى تما. انا كنت كنسكت على حقي، جبتها في راسي دابا. حتى انا كون قلت لها حتى انا نقرا فلوس ما يعطوني دابا، ولكن ماشي كنتي تزوجتي مشكل. دابا؟ تزوجت ولكن راه كنت كنقرا مزيان، راه شتي في الباك 30% اللي نجحوا في هذاك العام ولا مع 39%، وانا نجحت معاهم. شحال جبتي في الباك؟ جبت 13، جبت 13 دخل ال médecine، ولكن انا على قبل الفاصلة ما دخلتش ال médecine والله. واش درتي من بعد؟ قريتي حيت قريت واحد المهنة ما عجبتنيش وصافي، وريحت 3 سنين من خديتي بعد. الدبلوم؟ خديت الدبلوم 66 كشيفه، حيت عذبوني، تعذبت لا في قرايتي لا في طفولة ما كنسافر، ما الدار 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 الشقا الدار تطيب والله. واش بنادم عندو الفلوس ومشي على رجليه، عرفتي المسافة طوال مع الوالد غنسرحو رجلينا، نمشيو نسرحو رجلينا، احنا سرحنا رجلينا نيت. تسكمي يا نسرين؟ سرحنا رجلينا نمشيو. الفيب كديري الفيب؟ حتى راه ما كنكميش انا، هضرتي بحال لا، حيت والله ما كنكمل. سمعت نفرتي شي حاجة. لا لا، كان هذيك الاعصاب ديال الكريك. كتنفسي. واخا لا نسرين شوفي، اولا غتنا على الشيطان ياك؟ الشيطان غتنا على الشيطان. من حد واحد حيدي ديك السكان ديال راجلك، حيت غادي تعذبي، انا نقولها لك غادي تعذبي وغتبقاي داخله لديك تبقاي تقلبي وتشوفي داكشي، التجسس راه حرام، بما انه حرم الله سبحانه وتعالى الا وراه تيعذبنا، راه ماشي في صالحنا، كيضرنا، فهمتي؟ اي حاجة كيحرمها الله سبحانه وتعالى ما كتكونش في الصالح ديالنا، فهمتي؟ نعلي الشيطان، حيدي داك السكان، ما يبقاش راسك كيدور داكشي، راه راسك كيبقى يدور حتى غتجيبيها في راسك. ها انت دابا الله يحفظ هذا السيد هذا الا مرضتيه في حياته وهو ما داير والو، ولا مثلا داير وها انت حصلتيه، شنو فين غتوصلوا؟ طلاق ياك؟ لا دابا الا حصلتو غتسلخيه غادي نبقى ها شنو صحيح علاش فين نسلخو انا غادي طويني على جوج. واخا لاله نسرين دابا تولي واصلين الطلاق ولا شي حاجة وتولي راجع عند باك. الوالد ما قدرش نعيش معنا، هربت منه. يلاه وفين غتعيشي ديك الساعة ملي طلق؟ يلاه علاش كتقلبي دابا؟ ملي طلقتي فين غتعيشي؟ ما تقدريش تعيشي مع باك وعندك جوج ولاد. ها على الوالدة بوحدها وباك بوحدو. كل واحد في دار. مفارقين هما؟ مفارقين، ما خصنيش نقول هاد ال détail. صافي ما تقوليش. يعني تقدري تمشي تعيشي مع امك؟ نعيش مع عادي. لا حول ولا قوة الا بالله. شوفي نعيش مع عادي، ولكن ما عرفتش شنو غندير، ما باش نفرقوا مع باش نفرق الولاد على باهم، فهمتي؟ ايوا انا على الشيطان وحيدي داكشي وحاول ما كترينيش يا نسرين. يلا بديت كنتريني. كتريني في الدار؟ كنترينا في الدار مزيان، هاني l'entraînement ديال الدار مخير. وراجلك باغاه ياك؟ داكشي علاش كديري هادشي كامل؟ حيت باينة باغاه، ما يمكنش تكوني كتبغيه وما تكونيش كتبغيه وكديري هادشي. فاش ديك خيتي ديال الاول مرة صافي راه وليت كنترعد، راه ما يمكنش. راه اصلا خيتي بديتي كتريني حتى ماشي هذيك خيتي، هذيك الاولى فاش جا صاحبو كيصوني صوني صوني ديال الداخلة ياك؟ ما عرفتش من لا كازا، قلت المدينة كاع. سميتو هذيك فاش قال لها عطيني localisation وصيفطات لي localisation ومشى عندها، راه قريبه للدار، وجا من بعد عندنا بالزربه. ما فهمتش ديك العشية مولف كيتعطل جا بالزربه، وانا دخل لي الشك، قلت او déjà مع 4 وهو كيجي حتى 8 كي دار لا. وصافي هذاك في الليل زاد صونات هو يشوف هذيك ال message. فاش شفت ال message supprimé، قال لي راه كنا كنشدو فيها شي هذاك صاحبو، قال كان زعما كنشدو فيه. كل مرة اش كيقول لي، مرة قال لي كنشدو فيها شوية، قال لي قال لا راه لا هو تقاد لي solde وخدا لي التليفون وعطيته باش هو مبلي بداك الشيء، ما عندي ما ندير. وصافي نعلي الشيطان، نعلي الشيطان. ما انا بغيت نعرف واش دابا هو بقى بلا زواج 40 عام، شحال 39 عام بقى بلا زواج، ما يمكنش باللي كان كيدير داك الشيء. حيت انا شحال هادي فاش قلت مسكين واحد السيد جارنا فهمتي بعقل وكيعرف الوالد، قلت له عافاك سول لي على خينا هذا، وقال لي واحد خينا راه عينو زايغه. قبل من الزواج هادشي. نعم، ولكن وحدين اخرين يبقاو يشكروا ضيف كيتعامل مع الناس، ما عرفتش. لا حول ولا قوة إلا بالله. دابا اللي طلع طالع. المشكلة عنده غيطلع 50 عام وباقي يدير هادشي. وباش عرفتي كيدير هادشي؟ انت ما متأكداش. وال local دابا حق ما قلت لك دابا message قلب على les centres ديال دابا، حيت les stories بلوكيتو ليه داك l'accès باش حيت عقت به صافي، ولا كيمشي للفيسبوك وال message centre de message. اش بلوكيتي ليه؟ زعما ما يبقاش، ما حيت عقت به بان les stories كنتقلب في داك الموقع، عقت به زعما بانه كيمشي لداك الشيء. قال لي صافي والله ما بقيت نعاود. دابا ولا كيمشي لداك الفيسبوك يقلب على لا مش على centre massage، حقا ضرني ظهري، حقا ضرني كتفي. قلت انا ندير الماساج، ما عرفتش واش ما كيبغيش، ما قلتش ما. انت ما تعرفيش انت الماساج؟ ما كان قريت الماساج، انا كنطير في داك الشيء شحال وانا كندير الماساج وما يبغيش. شحال انت كديري الماساج؟ ماشي ما يبغيش، هاكي ما عرفتش والله ما عرفت، ما قيلا ما بغاش ولا ما عرفت، ولا بغى يمشي عند هذوك حيت هما وتلقاي الرجال اللي كيديروا ليه الماساج. حيت واحد النهار قال لي عرفتي شنو، مشيت للماساج درت واحد الماساج، قلت ليه كما العيالات، قال لي لا الرجال اللي كيديروا، ولكن هادو اللي كيبينوا في les annonces عيالات، كل وحده تيبغى ضفارك قداش. قلت لك دير الماساج، ماساج بعدا خاصك تقطع ضفارك، دير ما تجرحي بعدا. عمره ما جا مجروح، ما جاش مجروح، مجروح ولا يقعد. انا على ولد، على قبل الولاد الله تنطلقوا، انا كنت بوحدي. قلت له خويا سير في حالك، عطيني اتساع، تلاقينا خوت تفارقوا. واش انا يطبق لي شي مرض نولي كنهتت. انا راه مرت هاد العام هذا في شهر 2، قلت لها عافاك ديني عند الطبيبة، راه كاينه تقريبا شي نص ساعة ديال الطريق بالطوموبيل، درت معايا ثمن مزيان. قال لي لا انا خدام، انا خدام، وداك الصباح طالع لي الدم، وانا في عرفتي غنموت، عرفتي شنو جاني فقر الدم الحاد، عرفتي غنطيح. قلت له فك عتقني. قال لي سير سبيطار الحوم. مشيت سبيطار الحوم، هضرت معاهم، قالوا لي خاصك حقا تمشي لل cabinet. مشيت وحده جاب الله حدا الدار، قلبت في جوجل نقلب، الحمد لله عتقاتني هذيك خيتي، وراه مت وخليته كيبقى على الماء، ما عتقنيش حتى باش ندوز ما عطانيش 500 درهم خسرت، ما كيعطيني لا مصروف ديال سميتو. وتصور دابا ذابحين حولي، ذبح حولي عند مو عطيني 4 الميكات، واش حولي قدو 4 الميكات. واحد النهار عاوتاني قال لك 4 الميكات شنو فيهم هاد الربع، تقادة تبقى تا ميكا. والدجاج قلت لها عافاك ما حدهم ناقصو منو، سيب لي الدجاج، ما جابش الدجاج. الحوت كان ديما كيجيب، ما بقاش كيجي، قال مع راسو واقيلا ما كنطيبش ليه داك الشيء، ما بقاش كيجي. انت ما كطيبيش؟ لا راه كنطيب، هو ما كيبغيش ماكلتي، كيجي حتى 8 كنطيب الولاد حيت الغدا ما كيجيش، وكنطيبها للولاد. ولكن راه كنطيب مزيان، راه كيبقى يخربق. شربق واخا. كيخربق. نشرب الماء، نشرب الماء حيت عطشت. شرب الماء بشويه. انا اول مرة كنسهر، ما كنسهرش انا راه العشاء كنعس. معليش، انت بدينا بك انت الاولى دابا باش تنعسي داخل. الله يحفظك، الله ما ننساش خيرك، الله ما ننسى خيرك والله. ديما كنتفرج فيك والله، يعني ما بقى شي من صغري وانا كنتفرج في القصص، صدقت انا كنعاود قصص، ولكن ماشي مشكل. ودرت بغيت هادشي داك شحال من projet بغيت نديرو في الصيف، والله ما عرفتي تخربقت. بحال اش هاد ال projet؟ بروجيات كنت بغيت نقي الدار نخليها كتبري، كنت بغيت ندير projet ديال قناة اليوتيوب، بصح ما صدقات لياش مع هذا الصوت اللي عندي في شي شكل. لا مال صوتك مشكل. اشنو كنتي باغا ديري في يوتيوب؟ درت deux chaînes، الاولى ضربت عليها التماره ديال بصح الساعة ما فيها والو، درت واحدة اخرى عاوتاني شوية كندخل شوية الصرف شوية. شنو المحتوى؟ شنو المحتوى؟ تخاف انا نتورق دابا. لا تعليم، تعليم تعليم. OK صافي، تعليم صافي، تعليم. ولا كان كنهضر فهمتي بحال قلتي كنهضر بس معقولة، فهمتي ماشي بحال هكا. الا جيت نهضر بحال هكا كاع ما غيتفرجوا فيه، واخا حتى شي وحدين عيروني، شي وحدين قلال، ولكن الاغلبية كيقولوا لي شكرا شكرا شكرا. وكنت كنفيق مع تصور، كنفيق مع 2 ديال الصباح، كنفيق كنعس بكري، كنفيق مع 2 ديال الصباح والبرد، وانا ما كنحملش البرد حيت كيأثر عليا. كنفيق مع 2 الصباح، كنبقى نخدم حتى البزار، وعاوتاني كندي الولاد للمدرسة وكنرجع نخدم، عاوتاني نطيب ونصايب الدار، وعاوتاني نخدم من 3 حتى 5، عاوتاني كنضرب تمار. وفي الاخر جا خاني مع وحده تعطيها 400 درهم، ما عطينا انا ما يعطيني ريال. ما دابا تصور مشى مسافر سيمانه مع ولادو، والله ما عطاني المصروف. هادي باش فرقع كلشي صافي كرهت. هو مسافر مع ولادو، وعلاش ما يعطينيش انا حتى 50 درهم ولا ماشي حتى 50 سيمانه؟ خاصو يعطيني au moins 300 درهم، 250. هو خدام مزيان؟ ما عرفتش شحال كيشد، واقيلا شي 6000. هاي التدويره ديال الناس راه تكون شي 6500. وما كيعرفش. قلت له خويا دير ورقة وكتب شنو كتخسر وشوف شنو كدير. واخا واخا واخا، هادي 10 سنين باقي ما دار والو. وال scrolling كيطير فيه، كيبقى يسبح في التليفون. كنقول له سير صلي، سير دير هادي دير هادي، والتوالو ال scrolling خرج ليه على دماغو. انا كنوصي من هاد المنبر هذا هادوك اللي كيسكروليو، ما تبقاوش تسكروليو، غتاثروا على دماغكم، ما تقدروش ديروا حتى حاجة. عرفتي شنو؟ عرفتي كيبقى بساعتين 3 سوايع كيسكرولي فين؟ في انستغرام ولا تيك توك ولا فين بلاصة؟ فيسبوك. فيسبوك فيسبوك. وقلت لي سير صلي، عندك 50 عام صلي. راه عمتي مسكينه ماتت على 40 عام الله يرحمها، راه عمي تا هو 54 عام الله يرحمه مسكين، صلى الفجر وماتوا، الله الا بقى فيها غدا الذكرى ديالو. نتمنى المستمعين ترحموا عليه حيت كان انسان طيب والله. الله يرحمه يا والله العظيم، الله يرحم تاع عمك، صلى الفجر الله يرحمه، تي دبات في حياتي تاعي مسكين. صلى الفجر، صلى الفجر، ضرب مسكين، دار كسيده الله يرحمه مسكين ومات، وكاع الدرب كيبكي، كلشي مصدوم بكلشي. الله يرحمه مسكين اللي صلى الفجر ومشى ومات مسكين، راه في الجنة ان شاء الله. كان ظريف، كان ديما كيزورنا، كان مهلي فينا مسكين، ديما ضاحك. يا راجلك يسكرولي شي نهار، يسكرولي مع الفجر ويولي مودع حتى هو الله يحفظه. مازال عمك راه كان كيصلي بعدا ومشى للفجر. مسكين الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه، والله يهديه. حتى هو ما فهمتش انا عنده 50 عام باقي كيسكرولي. كيسكرولي كيشوفها، كيشوف ما كيديرش شي حاجة زعما ماشي. ودابا الفجر كيودن، الفجر كيودن وانت كتسكرولي، وانت بغيت الناس تسكرولي، ودن الفجر تسكرولي، وانت كنقول لك نوض تصلي، واخا واخا بقى تسكرولي. هادي بغيت نتسطى دابا، ما فهمتش واحد عنده 50 عام وباقي كيسكرولي. ولا هو كيودن الفجر كيودن ولا كنقطع وكنصلي وكنقطع. ما عمرش شو كيصلي هادي شي، ما عمرش واقيلا شي 3 د المرات في 10 سنين. قلت لي خاصك تصلي من قلبك، شتي قلبك تصلي من قلبك وتقول يا ربي يا ربي تهديني وتثبتني على الصلاة وتبكي تبكي. عرفتي شنو هي تبكي؟ تبكي ديال بصح من قلبك والله تيعاونك الله. ما كيبغيش. ايوا هادشي اللي خصك ديري انت دابا. وراه بكيت انا، راه قبيلة بكيت، قبيلة بكيت وقلبي بغيت مالو ما نصلي، مالي غنخلي الصلاة حيت هي اللي موقفاني كاع. الحمد لله. والسكان داكشي مسكان الواتساب راه حرام. عارف بصراحة انا ما كنقول يا ربي تسمح لي، ولكن بغيت نعرف مع من انا مع. ايوا انت يلاه نهضروا على الحرام، انت كتقولي ليه انت نوض تصلي ولا تصدق ميت الله يستر وانت ما كتصليش، انت كديري شي حاجة حرام. ايوا راه خاصني نعرف. ايوا الله يستر، ولا عرفتي هادشي تا هو mais ايش حيدي هادشي، مابقيش تسكاني ليه الواتساب حرام والله الا التجسس حرام. راه عرفت حرام، عرفت حرام، غادي نحيد هاد راه شي شهر ماشي حياتي كامل كنسكن، راه شي شهر ولا شي حاجة مرضني زعما هاد ال scan، ما عرفتش كيفاش داروا لي. الله يسمح لي، الله يسمح لي. انا كنقول بان بنادم الا ما كانش قاد ماديا ما يمشيش يقلب في الواتساب ولا داكشي، حيت انا دابا مثلا كان عندي فلوس نقول اخويا تهلا وبسلامه، بصح دابا ما عنديش، ما عنديش خدمة. هو dommage قريت تاعي ما درت والو على قبل هاد الصوت هذا وعلى الطريقة ديال الهضرة وديال dommage كنت كنطير في القراية ما كتعجبنيش. هادي هادوك اللي كيهضروا مع حنان وكيهضروا بواحد الطريقة فاش كيهضروا بواحد اونو تاع الدم طالع سي بلا ما نقول سميتو كي داير لاباس وتعطيها هذوك بعدا اللي خدموا في الزنقة ما فهمتش كيفاش كيديروا يهضروا مع. ودابا نسيت ما قلتش لك عاوتاني، ديك مرة واحدة كتعيط عليه تصوني عليه مالك فينك اجي ضرب معايا الكوتي شوية، قالت لي واحدة اخرى اشتك ما جيتيش يا ماما غتقول لك جي عندي، قولي لي جي عندنا دوز عندنا ولي العصا ديال جاب الله بدا الدراري وكانت شي حاجة غنشك بدا الدراري معاه حيت جا مع 7 ودا الدراري وبقى تما كيدور معاهم ما عرفت فين، وداز عند ديك خيتي داز عند جوج، والاخرى قالت لي جي دير ال goûter، هذا وحده فيهم اول البارح. واش عندك ما مزوجاش وبغات تدخلي راجل باش اصابت لك واحد العصير بنين، واش ما مزوجاش وغتدخلي راجل يريح معاك تشربي بالعصير واش ال goûter ولا شنو؟ واش ما فهمتش انا بنادم ولا تعدو هذيك اللعبة ديال اختلاط في الشكا ولا عندهم داكشي عادي. C'est grave انا والله c'est grave هادشي، هاد الفتنة ديال هاد الوقت. انا وليت كنتمنى نكون عشت في 1920 ولا واخا الحرب، انا نشوف هاد المناظر بحال تما كانت الفتنة، راه ما كانش ال scan ديال الواتساب. لا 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 ما كانش الفتنة، كانت بنادم كان الزيف، كانت كان العياس كيحشموا كيديروا النقاب. شحال كيعاود لي الوالد مرة ما تقدرش تخرج من الدار من مورا المغرب، وسي دابا تلقى 2 د الليل وغا كدور والتسقيه هذه ما فهمتش في كانت الفتنة. لا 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 اخرجوا شي تصاور في ذاك الوقت كانوا كيلبسوها المينيات في المدينة. لا لا قلال قلال، لا لا ما كانش خرجوا شي تصاور بيض وكحل كانوا كيلبسوها المينيات ولا coupe ديال سميح الله يرحمه. والله تبصح وقع الفتنة في شي كيديروا ديك الساعة الحجبان رقاق او في 1900. ما كانش داكشي كيوصلنا حنا، حيت ما كانش قليل في كانت تصاور، كانش تليفونات، ما كانش داكشي. ولكن انا كنشوف اصحاب النقاب وداكشي، اصحاب النقاب كانوا في المناطق اللي كان فيهم الحشمة، اما المدينة ديما كان فيها هادشي. ما عرفتش حيت انا جدودي كان جدود كاين حتى الزيف راه كنت بغيت نديرو قالوا لي ما ديريش وهادي، بقيت كنصلي يا ربي تهديهم باش ما يبسطوش لي راسي ندير. شنو هما هادو تيقولوا لكم واحد في العائلة. ودرتو بقاو عليا درتي خرجتي على راسك، عطيني اتساع واش انا كندخل لك في حياتك. لا ما عندي ما نسالك. الشيء اللي عجبني فيك اختي نسرين هو انك متقيه الله سبحانه وتعالى، و الحمد لله ما تثبتنا يا رب. هذا التجسس اللي خارج عليك. خرج عليا في هذا الشهر والله، خرج عليا التجسس وما كنصحش به والله. باش يكون دابا حيدي هذاك التجسس دابا. نحيدو دابا صافي. حيديه وتهني ولكن الا عقت به بطريقة غير، حيت ربي كيسترك شوية يفضح. دابا هذا واقع كيدير شي حاجة يتفضح بلا ما تقلبي، داكشي تيجي حتى لعندك. عندك شنو الحل الا تفضح؟ ايوا تفضح انت دابا الساعة عندك هذيك الساعة الكره عندك، يا تسمحي ليه يا تفارقي معاه، حتى فهاد الجوج ما عندك شي حاجة اخرى. اش ديري؟ تصفيها ليه؟ غادي غيلومني الوالد غيلوم. وراه هادي حياتك ماشي حياة الوالد، انت اللي عندك الوالد راه صعيب، عندي صعيب، راه اي حاجة ابسط حاجة يدور فيك، راه طيح كاس يقول لك علاش طيحتي في الصغر هادشي. ولاش كطيحي انت؟ كان زعما مثلا واحد النهار كنت كنصبغ في كندير هذيك التربية الفنية، كنصبغ في الطبلة فوق ورمضان الشتا والمغرب قريب يودن، شافني وبدا يغوت قال لي واش حنا غنحطوا الفطور ولا انت كدير لي التربية الفنية؟ بقى يعاير فيا وصافي، ولكن انا مسامحة ليه صافي. بقيت كنبكي، عندي 9 سنين ديك الساعة ومع 8 سنين، ومن تما مابقيتش كنصبغ صافي، ولينا في اقلام ملونة، مابقيناش الصباغه ضرنا بصيحتها، شو بيني وبين شي صباغه كاع. دابا انا بغيت نعرف دابا هاد السيد هذا واش زعما كيمثل عليا تا هو؟ ما كيدير والو راه ما يمكنش، راه كيعيط على الدريات كثر ما كيعيط علينا، ما كيدير والو، غير كي ما كي على الخدمة، ياك خدامين معاه، ولكن يبقى يعيط على الصباح ويصيفط لها شروق غروب الشمس شروق الشمس، وصيفطهم ليا انا اللي كنقول لك والله ما نكذب عليك، والله ما نكذب عليك والله. صيفط ليا البحر ما بقيتش كنشوف غروب الشمس حقا، وكتبت لي ما قدر يعيق بيا وما كيجاوبهم بالزربه. هذيك الثانية وانا خاصني شي 5 دقائق ولا 10 دقائق وبزز، بحال ديك النهار والبارح باش واحد ال plan وقع في الشكال. دابا انا كنقول عافاك شري لي واحد التوشي واحد دايرة 10 دراهم ماشي دايرة 100 مليون، المهم 10 دراهم شري لي، ما شراش. واحد خيتي معاه في الخدمة صافي نقول للشركة ماشي مشكل ياك. المهم ما قلت بحال قلتي مرجان، انت شو مرجان دابا عروض مرجان غادي يديروا هادي وهادي وهادي، شري لي هاد البيجامه وهاد اللعيبة، ومشى شرا قال لا صافي اختي حدا المحل، نبقى حدا المحل تيحل. والصباح مشى صاوب لها داكشي وكيصور لها، صور لها بغيت هاد البيجامه بغيت هاديك الاخرى، وانا مرتي كنقول لك عافاك شري ليها توشي كتسخسخني بحال قلت لك ما عرفت شنو، وما كيعطيك لا مصروف لا فلوس لا والو. شنو باش انا بنادم والله لا ندمت، كون مشيت قلبت على شي خدمة انا وندير فلوس ونريح ما نتزوجش، ندمت والله. قال لي الوالد غتندمي، راه ندمت دابا بصح، ندمت. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي ندمت على حياتي كامل، شي حتى القراية ماشي مشكل نقدر نقرا، ولكن هذه اللي ندمت. ودخلت بنيه حسنه وفيه هو ما مخليكش تخرجي تخدمي. ما نخدمش انا، ما يصلحش ليا باش كلها يخدمني انا، عندي هاد الصوف حيت ما ندفع بال CV ما كيقولك stage stage stage، هذيك stage اللي فاش تلاقيت معاه 6 شهور وانا في stage، وفي الاخر ما عطاني سرير. قلت ليه تهلا اخويا ما بقاش معاك حياتي كامل ما تعطيني سرير. ولا خدمة شي خدمة ما فيها الصوت، علاش بس ضروري تهضري؟ انت كتهضري ولا كيفاش باش كيعرفوا صوتك؟ لا دابا فاش كدوز l'entretien كيحقروا عليك فهمت. وانت عندك bac plus 3. Malheureusement ما بقاتش في القراية تاعها. Malheureusement حيت كيحقروك شتي في l'écrit. والله شتي في الفلسفة جبت فيها 13، وفي 2000 بلا ما نقول في 2000 قبل من المهم ماشي نقول، المهم 2006 جبت وحق الله 13 في الفلسفه، وجبت 14 في ال sciences، وجبت 14 في ال physique. هادشي كنت كنقرا. جاوي جبت فيه 14، راه قريت في المخزن وتصيدت. بس كنت كنقرا مزيان وكنضرب تماره وكنصوفي بنادم وما كناديش. ويجي واحد بقى يضحك عليا هكا، ما عرفتش انا قلبي غيطرطق. واخا معليش، حيت انا ما شرطتش عليه زعما شي حاجة سري ليا الدب، بغيت هادي بغيت ما كان كما كنقول ما كنأزموش، فهمتي؟ كنخلي مرخي زعما كنبغيش نضغط عليه. بغيت هادي شري لي الدجاج، قلت ليه مرة صافي ما جابوش صافي غنسكت. والسردين هادشي الوالد كان مالي فينا في الماكل، والسردين مرة واحدة كلت هادي 4 سنين. قلت لها فوق جيب لي السردين عزيز علي السردين، ما كيتسوقش. وتا تمشي عند امك تاكل وانا تخليني، والله الا طلع لي الدم. ما عرفتش ما ماليتش فيه لا في الماكلة لا في والو. كيبقى بحال قلتي كيشوف الله يهديه، هادوك الله يهديه. وما فهمتش وحده تعطيها 300 درهم ومرتك ما تعطيها حتى ريال، ما يمكنش، راه حشومه حرام. الله يهديه يا رب. شفنا تعطيها 300 درهم في قسمين، واش مسطي؟ ديري شي faux compte. اش ندير faux؟ ديري شي faux compte، ديري شي تصويره ديال شي وحده ضفارة طوال، داكشي اللي كيعجبو بقاي تفتخي فيه. اللهم فيك. لا ما يصيفطش، لا خاصو تيشوفها فاصا. هو بعدا فاش بغا يتزوج بيا قال لي راه واحد صاحبي راه طلق من مرتو ما كاملة حتى شهر، وعرفتي علاش؟ حيت قالت لي عطيني المصروف، وقال لي انت ما تصلحيش ليا سيري فحال بحال كيلمعني عليه. حتى انا ما طامعش فيك تعطيني، انا راه تخربيق ما طامعش فيه، انا ما كنتش طامعه فيه يعطيني فلوس. عايشنا عادي، ماشي شي حاجة يديني les hôtels الغاليين ولا يعطيني ديك يتهلا فيا. مهاني حتى الحوايج راه كيمشي يشريهم ليا من البال، هو حوايجو كيشريهم باقيين جداد، ماشي حاجة هادي. كنقول هاني حيت مولفين حنا حوايج بعض. ديري واحد الحاجة، تعلمي طيبي وبداي ديري شي حلويات ولا شي حاجة هكا وخدمي على في الانترنت. انا ندير لك اشهار والله، ديري كعب غزال، ديري شي ديال اللوز، المسائل بسطيله. لا داكشي والله ما داكشي صعيب، داكشي تعلمي فيه. انا عندها مع الرسم، ملي بغيت كيفاش فني ديري طابلوات كترسمي. كنت كنبيع واحد البيصه ومبقيتش. انت ديري لي شي رسمه، انا كديري كاريكاتور. لا ما بقيتش حيت قالت حرام، ما عرفتش بصح ولا لا، ولكن راه كنت كندير les portraits واعرين. كنت ديري لي شي بورتري، انا هما تصاوري كاينين ونعلقها انا لهيه والله، ونشريها من عندك اقسم بالله، وندير لك اشهار. ديري شي compte بحال هكا في تيك توك وندير لك اشهار، فين ما تدخلي نطلعك يديروك abonné، يبقاو يشريو من عندك والله العظيم. وها انت دبرتي. ماشي حرام هاد البورتري؟ حرام يا العيشة اللي عايشه انت، ما حرامش. رسمي داكشي اللي عادي، رسمي الطبيعة، رسمي شي حاجة هكا، وبورتري ما تبينيش سميتو المسائل. شنو حرام فيه؟ حرام بورتري ماشي حرام، حيت قال لك حرام الارواح، رسم ذوات الارواح. ما عرفتش دابا القضية ديال ذوات الارواح، واش دابا التصوير ديال زعما الذكاء الاصطناعي ولا راه كنخمم في هادي وقرا التصوير ديال الذكاء الاصطناعي، حيت دابا هو اللي مصيب. ما عرفتش حيت داك البورتري الا درتيه ما غادي يادي حتى واحد. ما عرفتش انت تقولوا لي كنت كنرسم مزيان، كنت ما عرفتش حرام داكشي، ما عرفتش. انا بالنسبة ليا انت شوفي، ديري شي طابلوات وانا غناخذ من عندك، انا الاول نشري من عندك اقسم بالله. هاي النمرة عندك والله العظيم، وندير لك اشهار، وها انت خدامه مدبره على مصاريف صافي. صايبي انا نصايب ليها الكادر بلا ما ديري شي حاجة، ولا انا عندي الكوادر ولا شريت 500 درهم محطوطين 500 درهم باش شريتهم شحال هادي. يا هانتي شوفي، ديري طابلو فيه غير فيه خوي قلبك، ديري شي رسمه ديال شي واحد كيخوي قلبه مثلا، غير تيهضر. انا بال casque ما تبينيش حتى وجهي، بيني زعما داكشي يكون بحال داكشي ديال المختفون كيبانش، فهمتي؟ وانا نشري من عندك، اول واحد يشري من عندك. انا راه عندي البركه، راه كندخل شي محلبه كتكون خاوية كتعمر. يلاه. يعني غادي ندير معك هاد المسائل بحال هكا وتولي ان شاء الله يبداو يشريو من عندك الناس. هما بزاف الناس باغيين يشريو من عندك، اقسم بالله. والله وديري شي ثمن يكون مزيان ليك، فهمتي؟ انا بعت واحد البورتري مصروع ب 70 درهم، راه ما بغيتش لا لا، ديري 300 درهم الفوق، ديري 300 درهم الفوق بال livraison. والله كنت هكا. انت وليتي مدبره تبيع طابلو واحد في السيمانة مخيرة هذيك، صافي. ها هما والله حتى الناس كاملين باغيين يشريو من عندك، اقسم بالله العظيم. ها انت من الدار كترسمي هواية ديالك، livreur يجي حتى لعندك يدير ال ramassage ويصيفط لعباد الله، واخا يكون في العيون يصيفط ليه ويخلصوك. انت ديري compte، انا مع من دابا هادشي ديريه، حيدي الواتساب ما تبقايش كتبعي راجلك وخدمي على راسك، وانت عندك مصاريف، وانت تشري السردين، تشري ان شاء الله حتى تشري كروفات، تشري المسائل كاملين داكشي، ال saumon، تشري اللي بغيتي وتاكلي وتهلاي في راسك. بيجامه ما يشريهاش لك هو يشريها لراسك. راه جاب لي اخويا نعول عليه، وتيبقى يجيبوا لك، تسني راجلك ما يجيبلكش. لا لا لا، بيجامات ديك الساعة غتولي تشري اللي بغيتي انت بفلوسك، وخدامه من دارك حدا وليداتك، مخيرة عليك. دابا حيت درت هذيك القناة وشوية راه ولات فيها 30,000. مزيان تبارك الله. كوني على طبيعتك، كوني على طبيعتك، ما تبقيش تصنعي اللي عجبتي. هما حنا كاملين، هما دابا تقريبا 2000 واحد، انت كلنا عجبتينا طريقه الكلام ديالك، عجبتنا والله حتى بصح. انا راه كنت كاعي ونشطتيني، اقسم بالله. هما الناس من الصباح هما ناشطين، واحدة راه من الصباح كتكتب غادي نولد قبل من الوقت، اقسم بالله. ضحكتيها، ضحكتيها كانت غتولد قبل من الوقت. ها انت قراي شنو المعنى ديال زعما بكثرة الضحك اللي ضحكات. ها انت دخلي دابا، دخلي تيك توك. كنشوف. ها انت شتي، نعطيك قناة دايرة 33,000، ضربت على تما vraiment ديال بصح. ترى ما كنتش كنعس، لا كنعس مورا في العشاء، كنفيق مع 2 3 وكنضرب تما وكيدعيو معايا الناس. شوفي غديري واحد ال compte تيك توك، ياك غديري واحد ال compte تيك توك وكتبي عليه بورتري شي حاجة مهم، عطيتينا سميت نسرين، ديري بورتري نسرين وبقيت تحطي داكشي اللي صايبتيها حطيها، وانا ندير لك la pub، وحنا ناخذ من عندك وندير لك la pub، واقسم بالله يجيو الناس يشريو من عندك وانت دوري مصيريف، وخلي ديك القناة خدامه عليها بلا ما بغيتي الناس يقولوا دابا انت عاودتي l'histoire ديالك، والناس غادي يدخلوا اليوتيوب يقدر انهم يبقاو يكتبوا لك شي حاجة في اليوتيوب. اللهم بلاش، خليك خدامه في يوتيوب بوحدها وديري هاد القضية هادي ونخدموا معاك. اش بالك؟ صافي صافي. ولكن بشرط انك تحيدي داك ال scan ديال الواتساب. خلي راجلك، خليه وانت خدمي. قلت لي راه واحد ديك الوقيته فاش قلت لي انت شو دابا هذيك الطريقة ما لا، حيت غنقول les détails ماشي مشكل، تخاف على يعيق دابا داكشي. دابا صافي بركة ما ديري المشاكل. دابا وقع لي واحد المشكل، وهذيك الطبيبة قالت لي انت خاصك، وقع لي واحد les taches فهمت، وتعقد منهم، حيت دابا هو ماشي الخيانة، تورق في واحد ال plan اخر عاوتاني باش ندخل في les détails. الا بغيتو تعرفوا راه دابا حيت عطيتو فلوس وما عطاهمش هذيك. شنو عطيتي؟ دابا واحد النهار حيت كنت كنجمع من داكشي ديال اليوتيوب هاد العام. قلت لها انت عطي هاد الامانة لماماك على قبل الحول، ماشي شي فلوس، واحد 500 درهم. وصافي عطيتو 500 درهم. وشوية مشيت عند مو الغد ليه كنتسنى تقول لي الله يخلف عليك على ديك الامانة، ما قلت والو نهار كامل. هو عارفني ما نقدرش نقول لا حكا واش عطا واش وصلتك، عارفني ما غنقدرش نقول، حيت انا ما نقدرش نقول شي واحد شي حاجة داكشي. وكنعاون والله الا كنعاون شي، كنضرب تماره في يوتيوب، كنضرب تماره وداكشي اللي كندير كنخلص المدرسة ديال الولاد. هو كيخلص النص، فهمتي؟ كنضرب التماره ديال بصح. في الاخر فاش داكشي راه صافي انا خرج لي من قلبي، ما وليت ما فهمتش، بغيت نعرف كيفاش. فيك الخير بالله العظيم، فيك الخير والله العظيم. وكنسمح في راسي، نسمح نقري ولادي تا هو ما كيتسوق، كنقول لها قريهم ملي تمشي عند ماما قريهم شوي، يقول لك واخا واخا، ويبقى يسكرولي. هذا هو المرض. واحد النهار الوالد تا هو قال لي انت عطي نسرين الامانة، ياك؟ نقول له شحال ولا بلا؟ قولي شحال ماشي مشكل. المهم قال لها انت عطيها، تخاف علي يعيق. المهم نقولوا حنايا بحال قلتي 300 درهم مثلا ولا نقول شحال دابا. عطا قال لها انت عطيها 3000 درهم صافي. وبدات الايام، دازت شي سيمانه وبابا عيط عليه قال لي جوصاتك الامانة. قلت لها شكرا بابا الله يحفظك، حيت هو الوالد في الاخر بحال تنادم مع الحال على ديك الفقر اللي عشنا فيه، ولا كيدور معانا، كيدور معايا انا حيت مليت. شحال عطاك؟ قلت له عطاني 2000 درهم. ويشعل صافي تعصب، قال لي شنو هو عطاك 2000 درهم؟ هي خدا 1000 درهم. قلت له صافي الوالد دير راسك من فراسك والو، وانا من فراسي والو. هو راه ما عطاك والو، عطاني 2000 خدا 1000. هو عطاك والله عطاني 2000 درهم و1000 درهم دايرة في جيبو. امانه هادي شي عام، هادي شي عام. وتا والله تا نقول لك شي فاش دار هاد القضية هادي صافي خسر شي 40000 هذيك الشهر. عاوتاني ديال 500 درهم ديال الماء يا المهم ديك 500 درهم صافي صدق خاسر 30000 ريال. حقا ناط لي الدرسه، حقا ولدي تا خاصو يحيد سنان، حقا هادي كي ياخذ منك كتزيد الضربة بالزربه. واحد النهار عاوتاني طلع لي الدم واحد شي 6 سنين دابا، طلع لا شي 4 سنين طلع لي الدم وصافي طلع لي، بقيت كندعي ليه الله يسمح ليا وصافي. وتجي مو في واحد الضربة صافي وعكا صحية وصافي، ويصدق منشور جوج شي شهر. قلت لك ما تمشيش خدامه يوتيوب ياك اخويا شوية مصاريف، علاش ما تشريش السردين؟ لا لا دي قبل ما نجي. علاش ما تشريش السردين راسك؟ ورا المدرسة هلكات، عرفتي شحال كنخلص. ودابا سمعي ليا، شوفي بداي الطابلوات وحيدي ال scan ديال الواتساب وحنا معاك ان شاء الله. صافي صافي نخلي لك السمية ديال la chaîne ديال القناة. قوليها دابا، قوليها كاع دابا ما يدخل غادي يبقاو. لا عندنا الناس زوينين الله يعمرها دار، عندنا الناس الله يعمرها دار غيدخلوا يديروا لك views، يديروا لك commentaire، كتبوا لك جينا من عند اللوبو، يلا طلعوا لك ال views، كملوا الفيديوهات ديالها. ياك خاصهم يكملوا الفيديو. شحال عندك من الفيديو؟ فاش الفيديو في القناة؟ الفيديو في القناة باش نشوف شحال ناقص. دابا الاولى عندي فيها وحده فيها 10، قلت 18000 مشترك، حطيت فيها شي 250 فيديو، والاخرى اللي فيها 33000 شي 350 فيديو. على 12000 ديال الرسم، والاخرى.